بقالها 10 سنين 12 سنه 12 سنه 12 سنه. طيب يعني كانت مبنيه، هل الكلام اللي احنا سمعناه ان هي تخدم ابناء تيماي الامديد مربع سكني فقط لا غير؟ الكلام ده مظبوط؟ تخدم ابناء تيماي والمتميزين على مستوى المحافظه. تمام. الاوائل على مستوى المحافظه في الابتدائي او الاعدادي او الثانوي في كل مرحله. تمام. انما دلوقتي عملوا تنسيق على مستوى المحافظه، ودي ما بيخدمش منطقه، بيخدم السنبلوين على حساب تيماي. لان قفلوا فصلين في الرياض هناك في السنبلوين، وفتحوا بدلهم فصلين في الثانوي. تمام. ويجوا عملوا بقى التنسيق على مستوى المحافظه عشان يجوا يستغلوا تيماي على حساب ابناء تيماي. تمام تمام تمام. طيب النهارده انت ليك ابن ولا ليك اخ؟ انا ليا ابن. ابنك انت من تيماي؟ من تيماي ايوه. طيب ايه رايك لما انت ابنك يروح مدرسه في السنبلاوين وهو لسه طفل صغير، تقبل ان ابنك يروح طبعا ما السنبلاوين؟ قبلش. طب ازاي ان احنا كابناء تيماي الامديد قبلنا؟ هل ده غصبا عننا واحنا دي مدرستنا؟ لا، هي ده جاي من وكيل الوزاره، هو اللي عمل المقترح ده. تمام. والمحافظ صدق عليه. فازاي بقى مدرسه تيماي تخدم ابناء تيماي فيها 41 واحد من السنبلاوين، 56 41 من السنبلاوين و14 من المنصوره وواحد من شربين. اللي قبل من تيماي 9 على مستوى المركز كله. تمام. فازاي؟ بالاضافه يا ريس، ازاي على مستوى الجامعات بيتعمل توزيع اقليمي عشان ما نعملش غربه للطالب وهو في سن بالغ، وبنوزع نعمل تنسيق على مستوى المحافظه، واللي طفل لسه بيحبو على الارض عاوز اللي يخدمه واللي يمشي وراه، يعني عاوز اسره تتعطل عشان توصله ماديا ارهاق ومعنويا ونفسيا وجسديا. وممكن يا استاذ وائل الناس ديت ما تجيش المدرسه. يعني ممكن الناس لا، ده هو قصه ان هو ما يجيش المدرسه، فاعتقد ان طفل صغير عنده 5 سنين هم جايين يحجزوا مكان صعب ان هو يروح يجي من المنصوره. تتوقع انت لو ليكي طفل صغير ممكن تسيبيه يروح شربين وتقبل في شربين؟ لا، انا هقول لك على حاجه، انا ماشي. انا ممكن اخليه يروح شربين، لكن انا مش هوديه. مش هتوديه، بس تحجزي له مكان. لا، ما هو هيحجز مكان ولادنا. هم بتوع السنبلاوين حجزوا. انا بسال سؤال يا ست الكل، يعني السنبلاوين لو انت ابنك او بنتك لا مش هوديه. مش هتوديه؟ مش هوديه. انت عارفه كده يبقى بتوع. هقول لحضرتك انا فعلا زي ما حضرتك بتقول، لو هو كان قبل في سنه كنت خلاص اقول انا فرصتي هنا ضاعت. ده لو كان وخلاص في عداله في التوزيع. لو كان في عداله في التوزيع صح، اللي هو هي المدرسه تاخد الاول اللي يكفيها من المركز عندنا، وبعدين لو في فايده. انا لو ما كانش قدامي اصلا ما فيش مدرسه في تيماي، لو ما كانش في مدرسه في تيماي، ما كانش في مدرسه اساسا في تيماي تجريبيه، وما فيش قدامي فرصه غير في السنبلاوين، انا ما كنتش اقدم في السنبلاوين خالص. ايه اللي يودي الطفل الصغير ده اصلا؟ ده انا بسافر اصلا بالعافيه. ايه اللي هيودي الطفل الصغير ده يروح؟ احنا عندنا مشكله اولادنا ما عندهمش فرصه ثانيه، يعني فوق ال5 سنين. احنا عندي 5 سنين و17 يوم، ما عندوش فرصه ثانيه، يعني ما عنديش فرصه السنه الجايه ان انا ادخله. طيب احنا كابناء تيماي الامديد، كان ابناء تيماي الامديد واحنا ابناء منطقه تيماي الامديد، كنا زمان اول ما يعوزوا اي حاجه احنا اللي فتحنا الفصلين، احنا دفعنا فلوس. هل احنا بندفع فلوس مثلا علشان خدمه اولادنا واطفالنا الصغيرين ولا خدمه المراكز الثانيه؟ لا، ده خدمه اولادنا ده في الاساس، واللي عمل الفصل الثاني الزياده ابناء تيماي الامديد، وهم اللي عملوا تبرعات وجمعوا المدرسه، جمعوا الاساس على حسابهم. تمام. يعني الفصل الثاني مفتوح على حساب تبرعات تيماي. يجي يعملوا تنسيق يدخلوا بتوع السنبلاوين فيه ويمنعونا احنا من دخول. الشجر اللي جوه المدرسه ده احنا اللي زارعينه. الشجر اللي هي مدرسه بتخدم ابناء المركز، يبقى مالهاش دعوه لابناء المركز. موقفنا ايه دلوقتي او موقفكم ايه كابناء تيماي؟ موقفنا احنا مش عارفين عيالنا هتقبل ولا مش هتقبل. عيالنا خلاص ما لهمش كده فرصه خالص. السنه الجايه لو قدمت لهم 6 سنين وايه؟ 6 سنين سنه التزام خلاص. المشكله اللي عندهم في السنبلاوين، بس هو يحل مشكلته هناك. يفتح الفصلين. يفتح الفصلين اللي الغاهم، هم كانوا مفتوحين اصلا. كانوا فين الفصلين دول؟ مفتوحين في السنبلاوين بنفسهم. مين اللي لغاهم؟ هم اللي لغوهم عشان يفتحوهم ثانوي، لان ما كانش عندهم فصلين ثانوي. يعني في فصلين كانوا موجودين. في فصلين، فلغوا الفصلين وعملوا التنسيق عشان يجوا هنا وتبقى القاعده زي ما هي ثابته ويخدموا بتوع السنبلاوين. طب احنا النهارده شايفين ان لو الكلام ده تم وتنفذ يبقى 56 او 70 طالب او 60 طالب في الفصل. مش هقول لحضرتك 8 من تيماي والباقي من مراكز مختلفه. هل تعتقد ان بعد سنه اولى لما يعدوا هتلاقي كام عيل في سنه اولى
8 أو 9 هل ينفع؟ ما بيبقاش كثافه فاصل. ممكن تتلاقي في المدرسه في زهار. نعم مش هيكون في نشاط في المدرسه. تمام. عشان كده اولى ثانوي. طيب لو وكيل وزاره التربيه والتعليم الاستاذ علي عبد الرؤوف صمم على موقفه، موقفنا ايه؟ موقفكم ايه كابناء تمال الامداد؟ احنا هنقعد احنا اولادنا في المدرسه. احنا مش هنتنازل، هنقعد احنا اولادنا في المدرسه. هنجيب عيالنا ونقعد معاهم في المدرسه. اصل ده حقي ومحدش يجي ياخدني من هنا. يعني انا اطرد ابني بره البيت واجيب واحد غريب يقعد مكانه ازاي؟ هنجيب واحد غريب. اجيب واحد غريب ازاي؟ مش من مركزي خالص. انا ماليش دعوه بتنسيق الكتروني، التنسيق الالكتروني ده اصل مش جامعه مفتوحه، ده اطفال. انا ليا ان انا مدرسه في بلدي يبقى اودي المدرسه الورق. يعني نقول زي ما قلنا امبارح البيت بيت ابونا والغربه يطردونا. حضرتك حاجه كمان، حضرتك اللي بيجي بيه حاجه من ممتلكاته لو جاره مش موافق وقال انا حقي انا اشتري بنفس طبعا الشروط اللي هو بايع بيها، بيرفع قضيه يقول انا الجار اولى بالشفعه، هو اللي او لا. طيب احنا عايزين نوصل رساله بس للناس، عايزين نوصل الرساله للناس اللي بتشوفنا دلوقتي ان احنا كابناء تمال الامداد مش رافضين نستقبل، بس بعد ما نخلص احنا مش ممانعين، بعد ما ياخدوا ولادنا احنا مش ممانعين اي حد يجي من المراكز الثانيه من داخل المركز ويبدا ياخد من اكبر سنا، لو ما وصلش لاولادنا يبقى حقنا. انما احنا لو عندنا اماكن فاضيه حقنا لا احنا لو عندنا اماكن فاضيه نستقبل اولاد مش رافضين. مش رافضين بس بعد ولاد 62 ولي امر طالب واخد بال حضرتك ما ضيع فرصتهم السنه الجايه في التجديد. تمام. يعني احنا ما عادش لنا فرصه ان احنا نقدم السنه الجايه، اولادنا دلوقتي بقوا في الشارع فما يرضيش ربنا ولا ينفع. كلنا لينا اولاد ولي امر من السنبلوين ما بيشرب، انا تعبان مش عاوز يجي يتميل هنا. اولا ابني عرفني بنفسك، انت شرفتنا طبعا وشرفت. اتفضل يا استاذ احمد. انا حضرتك انا تعبان، انا ابني النهارده في سن 5 سنين. قول لي بس الاول القصه كده، عرف الناس اللي بتشوف حضرتك انت لما جيت تقدم لابنك قدمت فين؟ انا مقدمه في السنبلاوين. في السنبلاوين. في السنبلاوين. تمام. وانا ماليش الحق ان اجي هنا الا بعد اهلي بتوع تمي، ربنا يبارك لك، اما يبقى في عندهم فوضان. لان كده انا بضر ابني وبضر ولاد اخويا اللي هنا. تمام. لان اهلي اللي هنا اللي عنده 5 سنين و3 شهور هم في العش ولا طاره. تمام. فاهمني؟ ما راح اصبحت ان انا كمان انت ما قدمت ما اخترتش اي، انت كنت نفسك تروح السنبلاوين لان انا ابني. بس استاذ احمد اتفضل كمل. انا ابني النهارده علشان اجيبه هنا تمي لازم اصحيه الساعه 5 الصبح. وهل تعتقد ان ممكن تجيب ابنك يوم وهو طفل صغير؟ طب اعمل ايه؟ ما باليد حيله، واعمل ايه وانا اصلا. بس خلينا نتكلم واقعيا استاذ احمد، ان يعني كي جي 1 ده حجز، بنحجز مكان السنه الجايه صح؟ لا انا النهارده كان زمان، لكن النهارده في جامعه المانيه وجامعه ايطاليه. انا النهارده عايز ابني يستوعب اللغات الجديده، الفكر. انت عندك ولاد في التربيه والتعليم؟ اكبر من لا ما عندكش؟ عندي محمد بس. حد عنده حد في التربيه والتعليم؟ طيب انت سعادتك انت استاذ اشرف مش كده؟ استاذ اشرف في التربيه والتعليم ليه اتغيرت؟ ليه الوضع اتغير عندنا؟ اشمعنى السنبلاوين مايل امديد ليه؟ لان القيادات عادوا يعملوا لمصلحتهم الشخصيه. تسلم. لو يعملوا المصلحه العامه هتخدم الناس بلا مشاكل. تمام. والراي العام هيبقى الناس كلها. الاول قبل كل شيء انت طلعت معاش. انا طلعت معاش الحمد لله. طب كويس كده عشان نتكلم بصراحه يعني. وحمدت ربنا ان انا طلعت قبل ما كنت اموت وانا في الشغل. لا تعليمك انا كنت طالب تحت ايدين سعادتك، وانا عارف سعادتك وعارف التعليم زمان، وكلنا اتعلمنا تعليم اللي هو بتاع زمان، التعليم المحترم. ولكن ما يحدث في السنبلاوين وتميل امديد مصلحه الوطن ولا لمصلحه المكان اللي احنا يبقى احنا كده بنتكلم بقى ان اللي احنا بنعمله بيرجع بيبقى مردود فعل على اولادنا. احنا اللي بنشيله طبعا. ما احنا اولادنا الاطفال الصغيرين. احنا قدوه. احنا قدوه. اولادنا شايفين ان احنا مش معتدلين في افكارنا ولا في سياستنا ولا في ارائنا، عمرهم ما هيكونوا سويين. طيب انت لو محافظ الدقهليه بلاش نصعد الامور دلوقتي لوزير التربيه والتعليم، والموضوع ده داخلي، لو صاحب القرار وهو المحاسب حسام الامام بيشوف حضرتك دلوقتي تقول له ايه؟ وانت واحد من ابناء تمال امديد وابنك هيتبهدل او ابنك هتضيع فرصته، تقول له يرفع الظلم على ابناء تمال امديد. كلمه بقى توجهها للمحاسب او المحافظ حسام الامام. حس بالاهالي. حس بالاهالي. حس بالاهالي قوي. انا اقول له احنا عايزين نعلم عيالنا وهو مش مدينا الفرصه. عايزين نعلم عيالنا. مدرسه تمال الامديد معموله لخدمه مدينه مركز تمال الامديد وقراها، وهي دي بس الميزه الوحيده اللي موجوده. اقول له بالنسبه للارياف لا صحه لا تعليم
لا امن لا اي شيء، فاحنا بنتمنى ان احنا نربي اولادنا بطريقه افضل من اللي احنا اتربينا بيه، تعليم افضل من اللي احنا اتعلمنا بيه. احنا على الهامش، احنا لا طرق لا حياه، احنا ناس تحت خط الانسانيه بمراحل، احنا مش عايشين كمان بالمجال، احنا مش عايشين. احنا عايزين نعلم اولادنا بطريقه سليمه، لكن دي مش حياه دي. عايزه تقولي حاجه؟ الناس الكبيره دي مش حاسه بالناس اللي هنا، الناس هناك عايشه، اللي هنا دول احنا نعتبر. عايزه اقول ان الاجيال اللي طالعه تتعلم علم كويس عشان تمشي مع اجيالها. احنا ما بندورش على نفسنا، احنا خلاص رحنا، لكن عايزين الاجيال الجديده تبقى نافعه وتبقى فاهمه الدنيا. وانا بقول كلمه بس وحيده لمركز تميل أمديد، ان انتم ضيعتوا نفسكم وضيعتونا معاكم وضيعتوا اولادنا معاكم، لان كنتم لو اتفقتم على راي ان تصعدوا عضو مجلس الشعب من المركز كان اتكلم باسمكم كلكم.